Problem 22، Drawing Filled Square. هلا في عنا مجموعة من ال program ات كلها خاصة بالرسم. بدنا نقرا من ال user number n، و based على هيدا الرقم بدنا نرسم رسمة من النجوم. كلهم عندهم نفس ال concept. ال concept انه بال print statement، مثلا console.write، بحق لنا نعمل نجمة وحدة. يعني بكل one print statement فينا نعمل نجمة وحدة. يعني إذا حبيت أطبع نجمتين لازم أعمل اثنين print statement أو space واحد أو enter وحدة. so فكرة هال programs إنه نحن ما فينا نعمل أكثر من print لنجمة وحدة بال command الوحدة أو ل space واحد أو ل enter وحدة. حتى ما فينا نجمعهم مع بعضهم، يعني ما فينا نقول له نجمة space، كمان غلط. so يا اما نجمة يا اما space يا اما enter. بهال example عم يطلب منا ان ناخذ رقم ونرسم مربع مسكر على حسب ال number n. هول الاعمال هدفهم يدربونا كتير كتير على ال for loops. هدول الاعمال كلهم based على ال for loops، وهدول الاعمال بقلبهم كتير for loops. once فهمنا هدول الاعمال بنصير متمكنين من ال for loop على الاخر. دايما بهول الاعمال بيعطونا كذا sample لل output حتى نقدر نستنتج فورمولا تربط الرسمه بال number n اللي عم يعطينا اياه. هلا ببعض الرسمات مثل هي، هي كتير هينه مبينه من اول case، بس برسمات تانية ما فينا نكشف ال pattern الا ما نشوف كذا output. Anyway، شو الفكره؟ نحن واضح بالنسبه لنا انه في عنا سطر هو ذاته عم يتكرر كذا مره. يعني once عرفنا كيف نعمل هيدا السطر صار فينا نعيده هو ذاته كذا مرة. طيب كم مرة بدنا نعيد هذا السطر؟ بدنا نعيده لما بتكون ال n equal 4 أربع مرات، لما بتكون 5 خمس مرات، لما بتكون 6 6 مرات، and so on. فإذا صار واضح شغلة بدي أعيدها أربع مرات، يعني شو بدي أعمل؟ يعني بدي أعمل for loop for i equal 1 و i less than 4. فعليا هي منا 4، هي n. so شغلة بدي أعيدها n مرة، فإذا i equal 0 i less than n. كتير مهم نمشي على ال general formula. ما بينحلوا هالأعمال بسهولة إلا ما نمشي على ال general formula. so بدي أعيد الشغلة n times، يعني i equal 0 i less than n. فإذا عملنا هلأ ال structure الأساسي. ال structure الأساسي هو loop على n times، بدنا نعمل بقلبه print لل line. هلا بدنا نشوف كيف بدنا نعمل ال line. طيب تعالوا هلا بقى نطلع بال line. شو هو ال line؟ ال line هو أربع نجوم لما كانت ال n 4، خمس نجوم لما كانت ال n 5، ست نجوم لما ال n 6. so ال line عدد النجوم اللي بقلبه هو تماما قد الرقم n. بما انه نحن ممنوع نعمل print لاكثر من نجمه وحده بال print statement الوحده، يعني انا لازم اعمل هال print statement وحطها ب loop وعيط لها كذا مره. بس انا صرت عارف كم مره بدي اعيط لها. انا بدي اعيط لها n times، يعني السطر الواحد هو loop كم مره؟ I equal 0 i less than n. كل مره شو بدي اعمل بقلبه؟ print نجمه. يعني هذا ال print line هو عبارة عن loop تاني بتشتغل n times، كل مرة بتعمل print star. so هيدي loop تشتغل n times بتعمل star، رح اعملها n مرة بيقوم بيطلع عندي a complete square. فاذا this will print one line، وهذا ال line نطبعه n times. So it is very simple. خلينا دغري نبلش نكتبه. so بال exercise رح يلزم لنا variable n اللي حنقراه من ال user. So console.write line أو dot write please enter a number. ورح نقول له n equal int dot parse of console dot read line، وصار معي ال number n from the user. هلا بدي اطبق هالحكي. so عندي ال loop الأساسية بتشتغل n times. يلا اعطوني loop بتشتغل n times، i equals 0، i less than n. So for int i equals 0، i less than n، i plus plus. شو بدي اعمل بهال loop؟ بهال loop بدي اعمل loop تشتغل n times. يلا تعالوا نكتب loop تشتغل n times. فاذا for int j equals 0، j less than n، j plus plus. هيدي ال loop شو بدها تعمل؟ بدها تعمل print لنجمة. فإذا console.write نجمة. okay، so مبدئيا هيدي هي، هيدي ال loop بتطبع لي n نجمة، وهيدي ال loop بتعيد هيدي n مرة. طيب إذا هلأ بنعمل run for، في عندي مشكل. شو هي المشكل؟ المشكلة إنه أنا نسيت بعد كل ما أطبع سطر انزل على سطر جديد. يعني أنا هون لما جيت عم بتطلع قلت شو عندي بهيدا السطر؟ قلت عندي 4 نجوم. هو لا، أنا عندي 4 نجوم و enter، 4 نجوم و enter، 4 نجوم و enter and so on. فإذا ما بس عندي 4 نجوم، عندي 4 نجوم و enter. فإذا أنا هون بدي أعمل loop n times print نجمة، من بعدها شو بدي أعمل؟ بدي أعمل هون print backslash n، وهدول اثنيناتهم بدي أعيدهم n times، لأنه أنا عندي سطر نجوم enter، بيرجع بنعيد سطر نجوم و enter. Therefore هيدي إذا بدي طبقها هون، يعني بدي إجي لهون وأقول له console dot write backslash n، ومشان يطلع أحلى رح نعمل هون console dot write line backslash n، أو وحدة بتكفي مشان نفصل ال output عن ال input. so إذا هلا بنعمل run for، أها زبط، 5، تمام. إذا بنطلع شوي بنلاحظ إنه هيدي ال for بقلبها only one line، so ما في داعي نفتح body لأنه just one line. so هيدي ال for بتطبع لي n نجمة، بعدين نطبع enter وحدة، هيدا الشي بنعيده n times. دايما بس تكون ال for loop i equals 0 i less than شغلة، يعني نحن حنشتغلها شغلة مرة. Very very simple. رح نعمل له save، واكيد فيكم تعملوا له download من antf.net.